السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا أبا الحسن ولك الفداء. عليك عنك في أذكره إلى رجبها. السلام عليك يا ولي الله. السلام على حجة الله. السلام على الحسن روح لك الفداء. عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أمير المعالي ورحمة الله وبركاته. سيدي يا روح لك الفداء ورحمة الله. السلام عليكم يا سيدي يا المؤمنين. السلام عليكم يا سيدي يا أبا الحسن محمد وآل محمد. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا أمين المؤمنين. السلام عليك يا أبا الحسن ورحمة الله وبركاته. और आज दिगा दे सबको जुमला मिलने